La division. والله غير بارك الله فيكم، جبتوا حق سكان ورقله مساكن. انتوما يا خوتي وخياتي، الدولة ما يشحل بحرزو هاي غير كيما هدرت لكم على هذا. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا نداء إلى كل الزنا ابن هدرت لكم على هذا بلال تاع كاريتوس المدعو الراكليطة دعارة والعياذ بالله. شوفوا كيفاش يهدد خوتنا في ورقله، شوفوا كيفاش يهدد فيهم بالقتل. قال لهم اللي يولي يجي للحراش يموت او ميت. هذا الفيديو ومن حقي كجزائري ودافع عن الجزائريين. لماذا هذه الحروب وهذه العنصرية على سكان الصحراء مساكن اللي راكم عايشين بيهم انتم تاع الصحراء؟ لو كان ماشي صحاب الصحراء، حبة تاع تمر ما تدخلكمش. المفيد والمستفيد انتم حقارين وعنصريين. الحرارشة الفروشة، راني جبت لكم اسم، ماشي الحرارشة رجال. اسمعوا السلطات، اسمعوا. صاري ماني فاهم والو انايا، ياك الحراش جات لعبه شكون طلبوا فيها؟ يهود هادوما ويا ماني فاهم نواكرة هادوما، شبيكم يا خو؟ وسميهم نواكرة مساكن، غير نواكرة رجال عليك. تعنصر على سكان ورقلة وهددهم بالقتل. ولا غير خطفوه la division كي هدرت عليه. مور ما هدرت عليه انا شويه بق ربعولو لو البارح داوه. درتو العنصرية ولا وشنو؟ ياك انا جاي نلعبو بالون، تما كي داو اللعبة هكذايا. جزائر بالفيزا حبيبي، شو راك رايح لامريكا يديك بالضي باينة. على العنصرية هذه ضربوا في مناصرين، ضربوا فيهم يلعبوا بالون، لحقوا حتى les joueurs طايحين. يهود هذوما، جينا نلعبوا بالون خي طلابين يا اخي النواكره، خلق ربي سبحانه وتعالى، بصح اللي نقبضوه ميت. شوف انتم تخدموا عندنا، انتم والو والو غير اللي نقبضوه ميت السلطات. غير على هذه الهضرة داوه لينا حكموه ميت. السؤال اللي حبيت نطرحه انا، est-ce que دوكا les joueurs اللي دافع عليهم هذا بلال الراكليطه وشاوشي، est-ce que هذوك دوك يخلصوا لهذا بلال الراكليطه avocat ويوقفوا معاه ويبكوا معاه في المحنة؟ دوك تبكي معاه غير يماه، يبكي معاه حتى واحد. اذا انتم اللي راهي ساخنت لكم الفرفاره وتكلوفوا على les joueurs وعلى شاوشي. شاوشي يخلص مليح و les joueurs تاع الحراش يخلصوا مليح. ما مشي يلعبوا على الاعلام على جال الصفراء والكحله، راهم يلعبوا على جال الدراهم ويدوا الدراهم. اذا بصحتك بلال، بصحتك بصحتك بصحتك. على كلمة لو كانت تجو من ورقلة للحراش راكم موتى. انا نتمنى لك 10 سنين تاع حبس. ومازال كاينين عباد بزاف من الحراش والكاليتوس، هاني جاي نكمل معاكم. منهم هذاك الدوراي، منهم ميسارة تاع بيلان، كاينين غاشي غاشي. باذن الله تعالى انا اللي نكمل معاكم. والدولة والله غير بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة على الحملة اللي راكم دايرينها على ولاد فرنسا هذو اللي رانا حاصلين بيهم في الجزائر. سلام، تحية الجزائر.